العادة نبدأ بالصلاة على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مرحبا بكم البنات في هذا الفيديو هذا. نتمنى إن شاء الله يلقاكم في أحسن الأحوال يا ربي. وما تنسوش إذا عجبتكم القناة فضلا وليس أمرا منكم تشتركوا معايا وتدعموني، كنقول لكم شكرا بزاف. المهم انا اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الوصفه اللي صراحه زوينه ويعني محتاجينها في هذا الوقت. راه مهمه الناس اللي هكا يخبطهم البرد وهذا. اليوم جيتكم بوصفه صراحه اللي فعاله وزوينه ومجربه. انا بغيت يعني نديرها لولادي، وقلت علاش ما نشاركهاش مع المتتبعين ديالي اللي هي زوينة في الناس اللي عندهم الحساسية، الناس اللي عندهم هكايا ضيق في التنفس، اللي تيضربهم بالزربة البرد كتشدهم الحشرة، ملي كيتبدل عليهم الجو. يعني صراحة زوينة بزاف. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا تبارطاجيوه وما تخليوش عندكم، باش ان شاء الله تعم الفائدة على كل شيء. انا بغيت كل شيء يستافد كاع اللي هكايا، واخا يكون غير البرد هكايا بدل الحوايج ولا دوش ولا هكا وخبط البرد وبقات فيه ديك الكحة او الكحبة، راه زوينة هاد الوصفة بلاد. يعني مجربة قسما بالله العلي العظيم، الا مجربة. وانا ما نحلف على شي حاجة حتى نكون انا مأكدة منها، يعني وحتى نديرها في داري، يعني مش كنجي وتنكذب على الناس. كيف ما قلت لكم هاد الوصفة هذه زوينة لا في الكبار لا في الوليدات هكا الصغار الكبار المسنين، يعني زوينة في كل شيء، وبالاخص الناس اللي عندهم حساسية هكا البرد وتبدل عليهم الجو. يعني راها زوينة بزاف. المهم انا غدا نبدا معاكم. عندنا هنايا الذروة اللي هي ذروة الجمل. يعني انا غنقربكم المعلومات ديالها مزيان، واخا المهم غنفيدكم بداكشي اللي تنعرف يعني، وانتم كملوا من عندكم. راه عطا الله تبارك الله النصائح اللي تنصحوا بالذروة. الذروة راه معروفة صحية يعني، وفيها الدواء، ولو كان ياكل بنادم غير وحدها راه فيها الدواء. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة هذه، واللي مريض ولا اللي يعرف شي حد هكا فيه حساسية يشاركها معاه. المهم عندنا هنا ذروة ديال الجمل. كيف قلت لكم الذروة خاصها تكون ديال الجمل اللي كيكون يعني راعي مدة طويلة في الصحراء، ماشي غير بهكا بعير كي تيقولوا تاخذيه وتذوبيها. لا، خاصو يكون جمل شاف. هانتوما انا دابا وصلت لكم المعلومه، ويكون يعني راعي مده طويله في الصحراء. اما هكايا الا خديتو غير ديال كبعير صغير ولا هذا، يعني بحال غير كليتو الشحمه وصافي. يعني ماشي الفائده اللي في هذه اللي راعي الاعشاب وعيش مده طويله، ماشي هي الذروه اللي كيكون هكا بعير صغير، يعني عنده كتلقاي عنده عام عامين. فهمتوا البنات؟ هادشي اللي بغيت نوصل لكم. ودابا انا غندوز للطريقه نقطعها وانا معاكم ان شاء الله. كيف قلت لكم هاد الوصفه راه زوينه بزاف. انا غنقطعها رقيقه، ومن الاحسن الى ما تحرقوهاش، يعني ملي تذوبوها ديروها في شي انيه اللي تكون ثقيله وخليوها تذوب على الخاطر، يعني عطيوها الخاطر. ولا كان عندكم هكايا كنتو تييتو ولا شي حاجه وبقى لكم داك الجمر، يعني التالي ديال الجمر هذاك تقدروا تحطوه وتخليوها تذوب على خاطرها وما تحرقش. الا كان الجمر شاعل بزاف راه غادا تحرق ليكم. حتى على البوطه ذوبوها، ولكن حضيو معاها. خاصكم ضروري تردوا ليها البال. صراحه هاد الوصفه زوينه. انا بغيتكم اللي هكا مريض ولا اللي عارفينه محتاج لهاد الوصفه يعني تشاركوها معاه، راها زوينه. هنا انا البنات هنا راه عندي رابعه، درت رابعه هنايا. كيبقاو يسولوني هكا البنات شحال درتي العبار وداكشي، ما كتشرحيش لينا مزيان. انا كنحاول ما يعني اللي في جهدي تنديرو، كنحاول نشرح لكم داكشي اللي تنعرف. انا غدا دابا نستمر حتى نقطعها كلها ونرجع لكم. ها هي قطعتها، دابا غنديرها تذوب.
يعني غنخليها تاخد الوقت باش تذوب وما تحرقش. انا غنوريكم حتى كيفاش ملي كتذوب وهذا باش تشوفوا كل شيء معايا ان شاء الله باذن الله. كيف ما شفتوا انا خليتها تذوب، بعد ما تذوب غدا يعني غتشوفوها كيفاش ولات، وغادي نرجع معكم دابا للمقادير الاخرين باش نعيشهم لكم كاملين ان شاء الله. بالنسبه للمقادير الاخرين كيف ما شفتوا هاد الوصفه انا ما تنعرفش نبقى نتكلم بزاف يعني كنتلف. هاد الوصفه راه كتصلح اللي تيكميو الكارو يعني، وكاينين اللي قطعوا يعني التدخين وبقات عندهم ديك الكحه الخايبه وديك السعله. هذه راه على حسابي، هذه راه على تقليدي انايا، بغيتكم تجربوها. واصلا الذروه راها معروفه كلها صحيه، اللي هي الناس اللي متبعيني هكا من خارج المغرب سنم الجمل يعني معروفه. هنايا عندي الفول اللي مطحون يعني دقيته على يدي وغربلته. ها هو الفول، عندي 2 معالق كبار، وعندي معلقه سكر كلاصي يعني السكر الناعم. ها هي يعني هذا راه من النوع الممتاز، واخا هو السكر ماشي صحي ولكن نتوما غاديروا الوصفه كما هي. هنايا عندي معلقه كبيره، وبالنسبه للناس اللي عندهم هكا عندهم مرض السكر بلا ما يديروها بلاش. عندي هنا 2 معالق كبار ديال العلك يعني معالق عامرين. انا نجيب لكم المعلقه وتشوفوها باش عبرت. ها هي انا كنت عبرت بها. عندي هنا 2 معالق ديال العلك. العلك راه تقريبا كلشي كيعرفوا، العلك هو الصمغ العربي. ها هو انا هرسته هنايا مابقاش عندي هكا حبوب كبار، على حساب هكا ملي كنبغيو نعمرو اتاي ما كنبغيش نبقى كل مره نهرس. اللي ما عرفاتوش راه ان شاء الله ندير فيديو نشرح ليها فيه باش تعرفوه. واصلا هو راه معروف، كتمشيو عند العطار تقولوا ليه عطينا العلك، راه معروف، راه كيداروا به حتى وصفات على البشره. المهم حنا غنبقاو في يعني في هذا كنبقاو نتكلموا على هذه الوصفه باش ما نتلفش. كيف قلت لكم راه تصلح لجميع الاعمار، واخا يكون الوليد ولا البنيته عندها غير عامين، الله يستر لا قدر الله تبغي تربى فيه حساسيه ولا شي حاجه، هذه راه دقه بطله يعني احسن من السيروات. كنقسم لكم بالله العلي العظيم انا ولادي ما تنعطيهم لا سيرو لا حتى شي حاجه. واحد الوصفه بعد ما فتحت القناه راها مازال عندي، حتى هي كنت كنديرها لولادي وتندير هذه الوصفه هذه. وتنشكر الاخت اللي عطاتها ليا، راه عطاتها ليا تبارك الله مده طويله، وانا بقيت يعني عاقله على الوصفه ومحتفظه بها. هكا اللي سولني ولا شي حاجه تنعتها لي. ايوا دابا غنخليها حتى تذوب الذروه ونرجع لكم باش نوريكم الطريقه ونوريكم طريقه الاستعمال ان شاء الله. شفتوها يعني انا ما خصنيش انا ما حركتهاش اصلا، غير بغيت نهز لكم باش تشوفوا. ها هي ما تحرقت ما حتى شي حاجه، تبارك الله بقات بيضه بحال الشمع. وبالنسبه للاخوات ولا حتى الاخوان هكايا اللي بغى الدروه ولا محتاج الوصفه يتواصل معايا في الخاص ونصاوبها ونصيفطها لي، يعني ما عنديش انا المشكل، حنا بغينا غير الاجر. المهم انا غادا دابا ندوز معكم يعني نصفيها ونرجع لكم اخواتي اخواني. كيف ما شفتوا هاني ذوبتها، غنديرها في هذه القرعه. ضروري القرعه تكون نقيه ومعقمه يعني باش تبقى لنا الوصفه نحتفظوا بها. واخا نحتفظوا بها مده طويله يعني ما كتخسر ما حتى شي حاجه. دابا غادا نكب انا هنايا نفرغ هاد الذروه هنايا. ها هي كبيتها هنايا، ها نتوما كي كتشوفوا ما محروقه ما حتى شي حاجه. راه اللون ديالها ما خصهاش تكون حمراء، يعني الا عطات واحد اللون بني صافي هذيك راه تحرقات، راه ولات مسمومه. يعني هي خاصها تكون يعني طيبه غير على الخاطر وما تحرقش. ودابا غندوز معكم باش يعني نطيح هاد المقادير هنا. وخاص الذروه ما تكونش سخونه كي كتحيدوها من فوق النار يعني ديروا فيها هاد المكونات هذه، لا خاصها تكون تبقى دافيه يعني ماشي سخونه غير دافيه. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفه هذه اللي محتاجها
باش نساجمو، لان قبل ما تجمد هي راه غادا تجمد. ضروري خصنا نذوبو هادشي، يعني ما يبقاش مكور في وسطها، في وسط الذروه، يعني الا بقى مكور غيبقى هكاك. هذه هي الوصفه ديالنا الاخوات والاخوان، ان شاء الله تعم الفائده. كيف قلت لكم راها يعني من جميع الاعمار. ها هي. المهم طريقه الاستعمال، غتاخدوا هكا دابا كاينه غير الحراره بلا ما تذوبوها، يعني غتهزوا معلقه كبيره. ملي تبغيو تولاو الرقاد، يعني تاخدوا معلقه كبيره تاخدها وتتبع ليها الماء يكون بارد. غتقولوا لي علاش الماء بارد؟ علاش؟ باش ديك الذروه تجمد، يعني تجمد وتمشي لينا تسرح لينا دوك العروق وداكشي. هادشي اللي كاين البنات، يعني معلقه في الليل ومعلقه في الصباح بكري. يعني بنادم هكا الا كان من الاحسن ياخذها مع الفجر. انا كان صراحه كان هكايا ملي كنكون باغاها، يعني مع الفجر الانسان يصلي الفجر ديالو وياخذها، وان شاء الله بالشفاء لجميع المسلمين. وتنقول لكم بسلام عليكم، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. وما تنسونيش من لي لايك ديالكم وتخليوا لي تعاليقكم الزوينه. تنقول لكم بسلام عليكم، احبكم في الله.